السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ تحياتي للدراري كامل اللي اشتركوا في القناة واللي دعمونا، وشكرا بزاف الدراري، وتحياتي لكم كاملين، وراكم عزاز وغاليين الخوت. هاد الفيديو نديرو بالنسبة للدراري اللي بيتعلموا الخلاصة ديال الشعبي وشي اغاني، ومرحبا بالجميع وشكرا. راكم عزاز بزاف عندي الخوت، والله كنتأسف بزاف الدراري على داك سميتو داك السيد ديال الشلحة اللي كتكتبوا لي تحت سميتو تحت الفيديو، راه ما فهمتوش هذاك السيد، ما فهمتوش. راه دابا انا ما كندخل ليه كنلقاه عندي، وبالنسبة لبنادم كيبغي يتيليشارجي ما كيلقاهش. انا غنحاول نحيدو من داك الفيديو، ياك نحيدو، غنعدل عليه اصوات اخرين وغنحط لكم هاد الخطرة هو الاول. غنحط لكم بعد الفيديو هو الاول، نحطها من ورا داك السيد ديال الشلح، فهمتوا الدراري؟ باش تكونوا فاهمين. انا بعدا ملي كنبغي نتيليشارجي كيطلع عندي، ديك النهار تيليشارجيتو اصلا تطلع عندي انايا. وبالنسبة للدراري اللي بغى يتيليشارجي ما غيطلعش ليه، فهمتي الخوت؟ انا راه اقسم بالله العظيم عليا حاجة، ربي احسن مني واحسن منكم. انا راه طالع عندي السيت، ولكن بالنسبة للي بغى يتيليشارجي شي واحد من عنده ما يطلعش ليه، فهمتي؟ وانا غنتيليشارجي وغنعدلو غنحط لكم هو الاول الدراري، ومرحبا بكم الدراري، حتى واحد ما يكعى علينا ما والو، فمرحبا بالجميع، والله راه خوكم انا. وقبل ما نطولوا على الدراري نوريكم سميتو ديك الخلاص ديال الشعبي اللي ولا كيديروه في العراس بزاف، داك سميتها دخل الاغنية ديال اما براوه، ديك الخلاص ولا كيدخلوه في الشعبي. نوريكم الدراري كيفاش كتعزف، فهمتوا؟ ومرحبا بكم، ما كاينش مشكل بلا ما نطولوا الفيديو بزاف، نبداو على بركة الله. ها انتوا الدراري دابا راه بينت لكم النوطات ديال السمية ديال النوطات وكلشي، شفتوا الدراري؟ مرحبا بكم والله. بلا ما نطولوا الفيديو غنبدا لكم اللعيبات كيفاش كتلعب ديك الخلاص ديال اما برا ولا كيدخلوا في الشعبي ديال المغربي هنايا. غنوريكم كيفاش كتعزف، ساهله الدراري، اسهل ما يكون. غنعزف لكم واطي على مقام بياتي سميتو اللق، ساهله. اللي بغيتو عري لكم، ما بغيت نعزف لكم نعزف لكم، مكاينش مشكل. غنعزف لكم في الواطي في الري وفي اللق، كلشي فهم. بالنسبة للتشريقه الدراري فاضي بلا ما تشرق، عالسياي هستي انتو الخوت اللي بغى يزوق يدير. بالمقطع المقطع الاول، الاخرى كتبدا ثاني. ودري كيفاش المقطع الاول ساليناه، نبداو المقطع الثاني. الثاني، شو المقطع الثالث هو كيف الثالث. كتشد المي وبقى كتبقى تحرك فيها مع الفا. فيها 4 المقاطع اللي فيها. الدراري قبلوا علينا وصافي كنسجلوا بالليزي، فهمتوا؟ سميتو فيها 4 المقاطع الدراري، هاد الخيلات هي 4 المقاطع. انا دابا سميتو غندير لكم كل حاجة، انا فرست لكم داكشي باين، غنعاودها لكم ثاني. كيفاش كتلعب ساهلة، سمعتو ساهلة ساهلة الخيلات. الدراري وقبلوا علينا السفر، مازال كاين الخلاسات، مازال الجديد الدراري، وما تنسوش الاشتراك في القناة وعاونونا شوية بال partage وال j'aime، ومرحبا بكم.